السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكل متتبعي قناة هوات سهلة واقتصادية. كنتمنى دائما يلقاكم الفيديو ديالي في تمام الصحة والعافية. ولا كنتو أول مرة تزوروا القناة، مرحبا وألف مرحبا. كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم، وكنتمنى تشتركوا عندي وتفعلوا جرس التنبيهات باش توصلوا دائما بالجديد ديالي. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة طبيعية للكحبة أو للكحة أو للسعال. وصفة طبيعية 100%، مكوناتها كلها طبيعية وفوائدهم لا تعد ولا تحصى. طريقتها سهلة وكتنفع بزاف الكبار والصغار، خصوصا في هاد الوقت من السنة كيكونوا الأمراض كتار والكحبة. بعض المرات كنجربوا معاها السيروات ونجربوا معاها الدويات بدون جدوى. كنتمنى تبقاو مع الفيديو حتى الأخير باش تعرفوا على طريقة تحضير هاد الوصفة المعجزة. ونبداو على بركة الله. بالنسبة للمقادير اللي غنحتاج، بالنسبة للمكونات عفوا، عندي هنايا الشريحة، ومن الأفضل أنها تكون شريحة بلدية إذا كانت متوفرة، وعندي ضريس ديال الثوم، وعندي الزنجبيل الأخضر أو السكنجبير الأخضر الطري، وكذلك كنحتاج زيت الزيتون، وكذلك غنحتاج للعسل الطبيعي أو العسل الحر. مكونات كلهم منافعهم كتيرة بزاف، والوصفة زوينة بزاف وكتنفع بزاف في هاد البرد، كتنفع للدراري الصغار وكذلك الكبار. غنهز الشريحة ديالي من بعد ما غسلتها، طبعا غسلتها مزيان وخليتها تنشفات ليلة كاملة. ودابا كنهزها كنقطعها بالموس في الوسط، كنشرحها هكا في الوسط على شكل ساندويتش. كنديرها بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا في الفيديو. والثومه كما لاحظتوا معايا راني نقيتها، وكما شفتوا عندي ثومه كبيره، حبات ديالها كبار، غنضطر نقطعهم قطع صغيره. الا كنتو بغيتو تستعملوا حبه ثوم صغيره ممكن ديروا الحبه كامله في الوسط، ممكن تستعملوا الحبه كامله ديال الثومه كما هي. انا عندي كبيره قطعتها طريفات بحال هكا. كنهز كل حبه ديال الشريحه كندير فيها القطعه ديال الثوم في الوسط ديالها على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. كل حبه ديال الشريحه كندير فيها الحبه ديال الثوم. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، كنتمنى تبارطاجيو هاد الوصفه مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم لكي تعم الفائده. وراكم عارفين محتاجين بزاف هاد الوصفات الطبيعيه في هاد الوقت هذا، كنقويو بها المناعه ديالنا عكس الادويه وليزانتيبيوتيك اللي كنستعملو كنحطوا بها المناعه. وكما كتشوفوا الشريحه ديالي من بعد ما كملتها كامله عمرتها بالثومه. دابا غنجيب الكسكاس غنديرها فيه، والبرمه غندير فيه الماء، وغنخليها تفور واحد نصف ساعه تقريبا بما تطيب. وكطيب حتى ديك الثومه اللي كاينه في الوسط ديالها، راه غتشوفوا معايا كيفاش كتكون من بعد ما كطيب. كما كتشوفوا درت الحبات ديالي كاملين في الكسكاس، دابا نخليهم يفوروا ونرجع معكم. ودابا غنمشي نحك الزنجبيل ديالي، راني قشرته على هذا الشكل هذا واحد شويه، وغنحكو في الحكاكه رقيقه كما كتشوفوا معايا. راه الوصفه زوينه بزاف، كتنفع بزاف الكحبه. عن تجربتي الخاصه، وحتى الا ما فيكمش الكحبه ممكن تستعملوها كوقايه. دائما تناولوها وتعطيوها للاطفال ديالكم، معلقه ديال داك الخليط بالليل الا بغاو ينعسوا. كندفيو به الاجسام ديالنا وكنرفعوا به المناعه ديالنا. وكذلك تناولوا الحبات ديال الشريحه مع الصباح على الريق، زوين بزاف لمعالجه فقر الدم وكذلك نقص فيتامين دي عند الاطفال وكذلك عند الكبار. كما كتشوفوا الزنجبيل ديالي من بعد ما كنحكو كيكون بهذا الشكل هذا وبهذا اللون هذا. وراه والتين والزيتون، راه التين والزيتون راه مذكورين في القرآن، عندهم فوائد بزاف على الصحة ديالنا. كما شفتوا الشريحة من بعد ما تفورات كتولي على هذا الشكل هذا. شفتوا شكلها سبحان الله كيشهي، تاكلو غير هكاك. يعني وصفة راها كتجي لذيذة حلوة، ممكن تعجب الصغار. دابا غنجيب واحد القنينة زجاجية ضروري تكون بالغلاقة ديالها كتسد، غندير فيها زيت الزيتون على هذا الشكل هذا. غنخوي فيها زيت الزيتون كما كتشوفوا. كنتمنى ان شاء الله تشجعوني دائما بلي جيم للفيديو وتبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم.
وما تنساونيش دائما من الدعم ديالكم، واللي باقي ما اشتركش عندي اشترك، يضغط على زر الاشتراك وضغط على زر الجرس باش دائما يوصلوا الجديد ديالي. كما كتشوفوا من بعد ما كنضيف زيت الزيتون كنضيف 2 معالق ديال ديك الزنجبيل اللي حكيت كنضيفها معاه. وهنايا عندي الزعتر نسيت ما ذكرتوش في المقادير في الاول، اللي بغى يضيفه غيكون زوين يكون احسن، اللي بغى يستغنى عليه ممكن. هنايا عندي الزعتر من بعد ما كنقيه مزيان غسلته في هذيك الصفايه وكنضيفو على الزيتون. ودابا غنضيف الشريحه ديالي كامله، كنضيف الشريحه ديالي كامله على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. وصفه طبيعيه زوينه بزاف مجربه ما غتندموش عليها، تصاوبوها زوينه تصاوبوها لوليداتكم، راها كتنفع بزاف في هذا البرد. كما كتشوفوا كنضغط على الشريحه ديالي باش تهبط لتحت، ومن بعد راه ملي كتصاوبوا الوصفه وكل مره تحركوها واحد شويه وتقلبوا القرعه على هذا الشكل هذا، راه من بعد كينسجموا المكونات كاملين مع بعضياتهم. دابا غنضيف العسل، ومن الافضل يكون عسل طبيعي اي عسل حر. كما كتشوفوا غنضيف العسل. وصفه زوينه بزاف ولذيذه ومنافعها كثيره، كنتمنى ان شاء الله تفيدكم، وكنتمنى ما تبخلوش عليا بالتشجيع ديالكم. من بعد ما كنضيف العسل غنحاول نحرك واحد شويه وكتسدوا القنينه الزجاجيه ديالكم، وممكن تحتفظوا بها مده طويله غير في البلاكار هكا تسطوها ما كتخسر ما والو. كما قلت لكم كعلاج للكحبه ممكن تهزوا داك الخليط، الا بغيتو تستعملوه كتبداو تخلطوا واحد شويه حيت داك العسل كينزل لتحت. يعني الا بغيتو تستعملوه كتحركوا الخليط واحد شويه وتاخذوا معلقه كل ليله، وكذلك تاخذوا 2 حبات ديال الشريحه على الصباح مع الريق، راه فوائدها كثيره بزاف. وفي الاخير نقول لكم عافانا الله واياكم من كل داء، والله يشفي جميع مرضى المسلمين، والله يبعد علينا هذا البلاء يا رب يا رب يا كريم. والآن وصلنا لنهاية الفيديو، كنشكركم جزيل الشكر على المتابعة والدعم ديالكم. كنشكر جزيل الشكر متتبعي الأوفياء اللي ديما كيشجعوني وكيدعموني، وما تبخلوش عليا بالتشجيع والدعم ديالكم الا شفتوا قناتي كتستحق الدعم والتشجيع. والآن غنخليكم إن شاء الله إلى فيديو قادم بإذن الله مع وصفة جديدة إن شاء الله. دمتم في رعاية الله.